مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا مناح. مرحبا بكل متابعين قناة جوك TV على اليوتيوب. اهلا وسهلا فيكم، فيديو جديد وخبر جديد. مستغربين كيف هالفيديو؟ كيف فيديو كتير سريع عم صوره هلا. لا، شفت الخبر وقررت اني بلش التصوير لحتى لحق انه متابعيني هم اللي راح يكونوا اول متابعين يعرفوا هالخبر. نورساس اكيد كانت تحضر الفيديو كليب وكان عم يحضر، وقالت انه كان بالمونتاج وكل شيء. هلا الفيديو كليب صار جاهز، صار عند نور ستارز. وامتى رح ينزل؟ اول شيء خلوني اقول لكم انه انا عرفت هالخبر من على الانستغرام، من على انستغرام نور ستارز. okay، فنشرت هي الصورة اللي رح احط لكم اياها هون او هون او هون او هون، المهم، وكتبت انه اسم الاغنية حتكون اسمها استنى شوي. استنى شوي، حلو الاسم صح؟ انا شايفه حلو وجديد كمان، يعني غريب. استنى شوي، okay. وكمان راح قالت انه رح ينزل على الساعة 7 مساء. okay، على الساعة 7 مساء على قناتها على اليوتيوب بكرة، بكرة. okay، ف استنوا هذا الفيديو كليب، روحوا على قناة نور ستارز، فعلوا جرس التنبيهات وكل شيء مشان يوصلكم اشعار لما ينزل الفيديو. انا كتير متحمس صراحة، واكيد راح اعمل reaction على الفيديو كليب، لهيك كمان اضغطوا على زر ال subscribe وزر الجرس اذا حابين تعرفوا او تشوفوا ال reaction تبعي وكيف كانت ردة فعلي على الفيديو كليب. فأنا بحبكم كتير كتير، شكرا على دعمكم، شكرا على دعمكم المتواصل دائم لألي، شكرا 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 من القلب. أنا بحبكم كتير كتير كتير. يلي جداد بالقناة لا تنسوا تشتركوا بالقناة، لأن قناة لأخبار ال YouTubers العرب. فإذا كنت مهتم بهيك أشياء إنه خبر عن YouTubers، كل ال YouTubers العرب، فاشترك بالقناة وزعل زعل لا لا تزعل لا تزعل جرس التنبيهات، فعل جرس التنبيهات واضغط على زر ال like مشان تدعمني على تنزيل اكثر. اشوفكم بفيديو جاي، bye bye.